في مراع خضرا يسكنني إلى ماء الراحة يرد نفسي، يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه. إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شراً، لأنك أنت معي، عصاك وعكازك هما يعزيانني. هيأت قدامي مائدة تجاه مضايقي، مسحت بالزيت رأسي وكأسك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي، ومسكني في بيت الرب إلى مدى المسكونة وجميع الساكنين فيها. هو على البحار أسسا وعلى الأنهار هيأها، من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم في موضع قدسه. الطاهر اليدين الناقي القلب الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحنف بالغش، هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه. هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، ليدخلا ما من هو هذا ملك المال؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية، فيدخلا مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو ملك المجد. احكم لي يا رب، فإني بدعتي سلكت وعلى الرب توكلت فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نق قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك، لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف ناموس لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب، لأسمع صوت تسبيحك
وأنطق بجميع عجائبك. يا رب أحببت جمال بيتك وموضعي مسكني مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهم الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، وانقذني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. هللويا. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفرة. الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الآبان. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمتوا بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رتلوا للرب يا جميع قدسيه، واعترفوا لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضا. وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الظهر. يا رب بمسرتك
أعطيت جمال قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا إليك يا رب أصرخ، وإلى إلهي أتضرع أيات منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فارحمني، الرب صار لي عونا. حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع الودعاء فيفرحون. عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا. طلبت إلى الرب فاستجابني، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكين عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها. فإن عيني الرب على الصديقين، وأذني مصغيتان إلى طلباتهم. وجه الرب ضد صانع الشر، ليمحوا من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحك القلب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة
هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم، ومبغض الصديقون يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده، ولا يندم جميعا متكلين عليه. لمن يتعطف على المسكين في يوم الشراء ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه، ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشفي نفسي، لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء، وقلبه يدمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي، وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا: ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه؟ وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت أنك هويتني، لأن عدوي لن يصار بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. أحكمني يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة، ومن إنسان ظالم وغاش. يا رب نجني، لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني؟ ولماذا أسلك كئيبا من مضايقة عدوي؟ أرسل نورك وحقا، فإنهما يهديانني
ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخل إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك يا رب بالقصارى، يا الله إلهي لماذا أنت حزينة يا نفسي؟ ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي. باض قلبي بكلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الظهر. تقلت سيفك على فخذك أيها القوي، جلالك وجمالك استله وإن جاح وأملك من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون، كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من رفقاء المر والميعة والسليخة طيب ثيابك، من كسور العاج التي أبهجتك بنات الملوك في تكريمك. قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشب الذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي أذنك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين وله تسجد بنات صورة بالهدايا، وترجى وجه أغنياء شعوب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأطراف موشاة بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة. تدخل إلى الملك عذارى في إسرها، جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك
ويكونوا لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك. تعترف لك الشعوب يا الله إلى الظهر وإلى ظهر دوهم. هللويا. إلهنا ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها، فلا تتزعزع يعين الله وجهها اضطربات الأمم وماجة الممالك، أبدي صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قصيهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفعوا بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوم، رتلوا لإلهنا رتلوا، رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسيه المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم لأنك
قد ارتفعوا في الأرض جدا. فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا وكثيرا ما امتلأت نفوسنا عارا من المغصبين وإهانة من المتعاصمين. أن الرب كان معنا ليقول إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا لابتلعونا ونحن أحيا عند سخط غضبهم علينا، إذ لغرقنا في الماء وجاز على نفوسنا السيل، بل جاز على نفوسنا الماء الذي لا نهاية له. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانه، نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا، عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. هللويا. المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون لا يتزعزعوا إلى الأبد، الساكن بأورشليم الجبال حولها، والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد، الرب لا يترك عصاة خطى تستقر على نصيب الصديقين، لكي لا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيمي القلوب، أما الذين يميلون إلى العثرات فينزعهم الرب مع فعلة الإثم، والسلام على إسرائيل. هللويا. إذا ما رد الرب سبي صهيونا صرنا فرحين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا، حينئذ يقال في الأمم أن الرب قد عظم الصنيع معهم، عظم الرب الصنيع معنا فصرنا فرحين. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاك، سيرا كانوا يسيرون وهم حاملون بزارهم ويعودون بالفرح حاملين أغماره. هللويا.
لم يبن الرب البيت فباطلا يتعب البناؤون، وإن لم يحرس الرب المدينة فباطلان يسهرون الحراس. باطل هو لكم التبكير، انهضوا من بعد جلوسكم يا أكل الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباءه نوما. البنون ميراث من الرب، أجرة ثمرة البطن كالسهام بيد القوية. كذلك أبناء الشبيبة، مغبوط هو الرجل الذي يملأ كعبته منهم، حينئذ لا يغزون إذا كلموا أعداءهم في الأبواب. هللويا. طوبى لجميع الذين يتقون الرب، السالكين في طرقه. تأكلوا من ثمرة أتعابك، تصير مغبوطا ويكون لك الخير. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك، بنوك مثل غروس الزيتون الجدد حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب. يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك والسلام على إسرائيل. إسرائيل مرارا كثيرا، قتلوني منذ شبابي، على ظهري جلدا الخطى وأطالوا باسمهم علي. الرب صديق هو يقطع أعناق الخطى، فليخزى وليرتد إلى الوراء كل الذين يبغضون صهيون، وليكونوا مثل عشب السطوع الذي ييبس قبل أن يقطع، الذي لم يملأ الحاصد منه يده، ولا الذين يجمعون الغمور حضنه، ولم يكن المكتزون أن بركة الرب عليكم، وبركناكم باسم الرب. هللويا. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي لتكون أذناك
مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للأسام راصدا يا رب من يثبت، لأن من عندك المغفرة من أجل اسمك صبرت لك يا رب. تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفسي الرب من محرس الصبح إلى الليل. من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمن من عند الرب. عظيم هو خلاصه وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه. هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعد عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا العجائب التي هي أعلى مني. أما إن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الآبان. هللويا. أذكر يا رب داود وكل مزلتي، كيف أقسم للرب ونظرا لإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني، ولا نعاسا لأكفاني، ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة، لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك. كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك. حلف الرب لداود حقا ولم يخلف، لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياه، فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك، لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى الأبد، ها هنا أسكن لأني أردته. لطعامها أبارك تبريكا، لمساكنها
أشبعوا خبزا لكهنتها ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجا هناك أقيم قرنا لداود هيأت سراجا لمسيحي لأعدائي ألبس الخزي وعليه تزدهر قداستي. هللويا. هو ذا ما أحسن وما أحلى أن يسكنا الإخوة معا قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية لحية هارون النازلة على جيب قميصه ومثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيون لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباد. هللويا. هباركوا الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض على انهار بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا صهيون على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا لأنه هناك سألنا الذين سبونا أكوال التسبيح والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبيحتان من تسبيح صهيونا كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني ويلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين انقضوا انقضوا حتى الأساس منها يا بنت بابل الشقية طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جزيتنا طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي لأنك استمعت كل كلمات فمي أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك
لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة تزود نفسي كثيرا بقوة، فليعترفوا لك يا رب كل ملوك الأرض لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك، وليسبحوا في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم، لأن الرب عال ويعاين المتواضعين. أما المتكبرون فيعرفهم من بعد. إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني، على ركز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يجازي عني، يا رب رحمتك دائما إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي، إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابت حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الإثم، ولا أشترك في ولائمهم، فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات لينة، مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض، تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتلوا نفسي، احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعلي الاسم يسقط الخطاط في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي، في الطريق الذي أسلك أخفوني فخا،
تأملت عن اليمين وأبصرت فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي وأردد لإلهي ما دمت حيا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه واتكاله على الرب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، الحافظ العدل إلى الظهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع، الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساكتين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعدد اليتيم والأرملة ويبيد طرق الخطى. يملك الرب إلى الدهر وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرق إسرائيل، الرب يشفي منكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم. المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودعاء ويذل الخطاة إلى الأرض. أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي،
لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص، وعلى شعبه بركته. هللويا. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرجت عني. ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي إذ صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم. اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخير؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. اسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي. لأني إليك أصلي يا رب. بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني. لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرسله الرم، أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك. لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله، وليسقطوا من جميع مؤامراتهم. وككثرة نفاقهم أستأصلهم،
لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديقين كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض
كلها. فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر، تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا، يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين؟ الآن أقوم يقول الرب، أصنع الخلاص علانية، كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت 7 أضعاف، وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين. وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت، يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك؟ السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر
مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباد. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكأسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال المساحة وقعت.